السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنعمل البطاطا بالبشاميل. اكلة حلوة شتوية وجميلة جدا وبتدفي ومغذية جدا ومش مكلفة. يلا بينا نشوف المقادير ونشوف الطريقة. قطعناها كده وهنضيف عليها نص كوباية سكر، وهنضيف كمان معاها كوبايتين مية، وهتحطيها بقى على نار هادية وسيبيها لما تستوي. زي ما انتم شايفين كده البطاطا استوت معانا اهيت وفيها شويه ميه، دول هنصفيهم وهنستعملهم في البشاميل. يلا هصفيها ونكمل مع بعض. بصوا احنا هنهرسها كده مع بعضها، هي مستويه خالص اهي. هتهرسيها باي حاجه كده، عايزينها تبقى بوريه خالص ناعمه. دلوقتي هنجيب واحده فانيليا تدي ريحه حلوه جدا مع البطاطا، وهنحط مكسرات ده حسب رغبتك يعني. نخلطها بقى مع بعضها كده. ممكن بقى تعمليها في صينيه واحده، او تعمليها في ايه، في طواجن الفرن، او انا هعملها هنا في الاطباق دي. كل واحد مثلا واحده كده بتبقى افضل يعني. كده انا خلصت كل الكميه اهي. دلوقتي بقى هنعمل البشاميل. كده انا حطيت هنا معلقتين من السمنه، وهنحط كمان عليهم معلقتين من الدقيق. وهنقلبهم بقى مع بعض. حطي سمنه او زبده يعني اللي موجود. دلوقتي احنا هنضيف كوبايه من الايه، من الميه اللي احنا سالقين فيها البطاطا، وهنقلب برضو كده مع بعض. ننزل كمان بكوبايه من اللبن، وهنقلب زي ما انتم شايفين كده، ونحط معلقه سكر كمان او معلقتين حسب بقى الايه التحليه اللي انت عايزاها. حطيت معلقتين من السكر، وتدوقي بقى وتشوفي انت عايزه التحليه بتاعتك ازاي يعني. وهحط كمان واحده فانيليا، وايدنا فيه لحد ما يجي. بصوا كريمي وجميل ازاي، والسمك بتاعه كده. هنطفي عليه بقى ونحطه على البطاطا. هنضيف بقى عليه البشاميل الكميه اللي انت عايزاها يعني. هنحط حاجه بسيطه برضو عشان هو احنا يا دوب هندخله تحت الشوايه، احنا كل حاجه معانا مستويه، فعشان برضو ما يفرش منك ولا كده في الفرن. بصوا الكميه دي عملت معانا 5 اطباق، يعني كوبايه من اللبن وكوبايه من ميه سلق البطاطا زي ما انت شايفه كده. كده البشاميل بتاعنا بالظبط. ده هياخد لون بس يعني، انت ممكن تولعي الفرن يسخن، او لو عايزاه ياخد شويه لون كده حلو من تحت ممكن تسيبيه دقيقتين بس على الشبكه والع، وتولعي الشوايه تاخد معانا لون من فوق، ونطفي لان كل حاجه معانا مستويه. انا كمان هضيف هنا دي بقى حسب برضو رغبتك، هنحط معلقه من القشطه، دي هتدي لون وطعم ودسامه كمان. ممكن تحطي جبنه موتزاريلا. طبق دسم جدا يعني، هيزودنا النهارده كل واحد هيطلع زياده 2 كيلو كده ولا حاجه، اقل حاجه.
فرنك يكون سخن وتدخليه على طول على الفرن، مش هياخد معانا وقت باذن الله. يلا هظبطه بقى كده وادخله الفرن كده. زي ما انتوا شايفين البطاطا بتاعتنا اهي بعد ما طلعت من الفرن شكلها تحفه جدا، واللون والريحه صراحه قلب البيت كله، وطريقتها سهله وحلويات يعني حاجه حلوه نحلي بيها، مش مكلفه ولا اي حاجه. يا ريت تجربوها، ولو عجبتكم وصفتي ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناه. مع السلامه.